واحد المسمومه كتباليه، ما عرفت فين كنتي تشوف في النهار الاول. نهار خداك بغيتي عيصدمك، بغيتي عيصدمك، بغيتي نقي لك وديناتك وتسنى. الشراف والشريف واجي اجي، هو يصدمك. اجي الشريف. البرد تيقتل، البرد السم. قلنا لك هاد التقشيره هادي ها هي جهة القدم، علاش ما خيطتيهاش ليا؟ وانت انا بغيت نفهم كيفاش قطعت من جهة القدم. يلا. هذيك النهار كنت جايب الموطور، ال frein تقطع لي، راه فراني حتى بقدمي. فراني بقدمك وعلى غلاهم 3 ب5 دراهم. اجي اجي بعدا. ودابا اجي لواحد المسمومه هنايا كتبت لي، ما عرفت فين كنتي تشوف نهار خداك. شكون هي؟ عطيها الشريف واحد المسمومه. وراه قالت هذاك الشيء اللي تتشوف. كيفاش قالت هذاك الشيء اللي كتشوف؟ وراه قالت هذاك الشيء اللي تتشوف راسك بحال الكركوبه ديال الريال. ياك باش انا معيطه لك باش تنقي لها ودنا، صدقتي تتنقيهم ليا انايا. شي تتقولي لي قال لك حيت تكون شافتك مقاده انت يوم انيقه وكذا، وهذا راك كانت تقول فيك كلمة طيبه، على مالك كذبت عليك؟ كيعجبكم على الزواقه، المزوق من برا، اخبارك من الداخل. خيطي لنا تقشيره، ما بغيتيش تخيطيها. دابا نخيطها وانا اللي قلت زعما اليوم دازت ليا الخلصة ما شاء الله تبارك الله، وغندور مع زماني ونعطي باش يمشي يتفرج في هذيك هين جيرمان وواحد اليوغا لاعبين اليوم، وقلت غنتهلا في راجلي. باريس سان جيرمان. شو سميتهم؟ ماشي شغلي انا، كنعرفهم يوغي وكنت غدوري معايا. وكنت غندور معاك. والهوغا. شي مشكل، وقلت غندور مع زماني ودازت ليا الخلصة ونتهلا فيه ونمشي نتفرج هو في القهوة، ولكن انا معيطاك باش تدافع عليا، صدقتي مدافع عليها وسير عندها. مع جهة التقشيره، مع جهة القدم ما مخيطاش. عليها راه ماشي انت اللي تطلع عليا الدم. اما هذيك راه بوزبال اللي تتهضر، هذه اول حاجة. اول حاجة ما تدخل ما بين اللحم والظفر شنو؟ الوسخ. هو راه الوسخ اللي تتهضر وتتقول فيك هذه الكلمة. هي عندها هذا الجمال هذا. فمو كاع حنا هاد الضو هذا، بلاتي طفي هاد الضو. ما طفيتي علينا الضو. طفينا الضو ونزيدو نطفيو هاد الضو هذا تياخذ. خلي القمره ماشي علاش؟ لا شاعله القمره، شاعله الضو. لا القمره ماشي علاش؟ بيني وبينك دابا انا وياك ما معنا حتى واحد. القمره ما مشى علاش؟ شوف كي مضويه الدار، شوف ما شاء الله، شوف الزين والتباته، التيتيز المغربي، ها الزين الاصيل. تهضر عليك انت ما توصل لك حتى الصبع الصغير ديال صافي. شعلته شعلته وريحه الصباغه مجهده. لا والله ما نصبغ انا. دابا انت دخلنا عليك بالله. دابا هذه اللي هضرت سيري شوفيها قلبي عليها. ها ايوا نقي لها وديناتها. شوف انا هادشي غنمسحو وغنحط هذاك الشيء الحقيقي. وخذ وراه جا قسم، شوف غادي قسم قسم. خليتها قسم. شنو خلي؟ انا نقسم معاك وعيطي لي، عيطي لي. دير شوفي انا غندخل للبيت. عيطي لي، ديري قولي لي راه واحد خيتي عيان. يلا سير. شريف اجي اجي. oui bébé. واحد ختنا مالها؟ عايرتني قالت لي ما عرفتش عجبك واحد المسمومه واحد الحاقده، عطيها الشريف. انايا هادي اللي تتهضري عليها هادي راه خاسر عليها انا دم جوفي، وهذه اللي تتهضري عليها انت الشريفة هذه راه ما توصليها تنقول لك حتى الظفر ديال صباعها. السيد راه خاسر على راسها الملايير الملايير اللي انت تجي تبقاي تحطي راسك مع هذه اوجه العظم. شكون هي ولا انا؟ هي اللي هذيك اللي كاتبه لك commentaire. المرة الجاية تعاودي تكتبي لها commentaire تقولي لي انا شنو عجبني، ما بغيتش تعجبيني انت ولا ها الزين العربي الاصيل تتلاقى مع الزين العربي الاصيل. السير وقفات لك السير. الشيء العجل نتايا، انت صاحب حاجتك، دورت معاك شكرتيني، وفاش ما دورتش معاك ما شكرتينيش. واش هذا الفيديو وغادا نحطه وغنشوك غنقول لهم نتايا صاحب حاجتك. ارى طلق الفلوس لهنا. خبيتهم في coffre-fort. اذا coffre-fort عندك coffre-fort جبت الفلوس لهنا. ارى اجي اجي لهنا اجي، والله العجل ما تجيب لي رزقي. شفتوا العجل؟